حاملا أوراقه متحديا ارتفاع درجة الحرارة، مغادرا شركة الكهرباء قاصدا منازل المواطنين التي يحاصرها الظلام من وقت لآخر، في أزمة طالت كل البيوت المصرية لتحصيل رسوم الكهرباء كل شهر. شغال الشغلانه دي بقى لي سنتين والله، والواحد بيعاني معاناه شديده. يعني بقى لنا سنتين دلوقتي من ساعه تقريبا العهد السابق لغايه دلوقتي في انقطاع تيار طبعا، وفي كده ده بينعكس علينا احنا بالسلب. يعني بنقابل ناس مثلا تشتمنا، ناس تقول لنا مثلا قطع النور ده احنا مش هندفع فواتير، احنا طب الكهرباء غاليه ليه، طب كده. وبنقابل ناس طبعا متفهمه ذلك تماما وبتقول احنا هنقف مع البلد. ساعات طويله يقضيها هذا الرجل بين جنبات الطرق والشوارع وطوابق المنازل، مفتقدا كل سبيل للراحة. طبعا من ضمن المعاناة اللي احنا بنعانيها ان في الاول كان اليوم بيبدأ الساعة 9 صباحا مثلا كشغلي كمحصل، ينتهي الساعة 5 6 المغرب. دلوقتي الشغل بيبدأ الساعة 10 صباحا بينتهي ممكن 10 11 بالليل. ده طبعا بسبب ان المشترك ممكن تقف تتكلم مع المشترك الواحد عشان تقنعه انه يدفع نص ساعة، ساعة الا ربع، ما لا يقل عن كده. انقطاع التيار الكهربائي عدة مرات خلال ساعات اليوم الواحد كان السبب وراء اعتراض أصحاب المنازل على قيمة فاتورة الكهرباء، والمحصل لا ذنب له سوى أنه يؤدي عمله. الفاتورة حاجة جاية لي 1950، وانا بصراحه شايف ان دوت يعني اكتر من الاستهلاك، خاصه ان الفتره اللي فاتت النور كان بيقطع كتير. فما اظنش ان احنا كنا بنستهلك الكهرباء، ما كانش عندنا الامكانيه حتى ان احنا نستهلك الكهرباء ديت. متوسط الكهرباء عندي في الشهور اللي فاتت ممكن يجيب لك وصلات يعني 50 جنيه، دلوقتي 115 اهو. ده معرفش نفس الاستهلاك انا وزوجتي بس، يعني وانا عندي ولد بيفتح هنا ولا بيعمل هنا وبيعمل هنا. معاناة تقع على المواطن ومحصل الكهرباء على حد سواء، كل له شكواه والأزمة مستمرة. فاتورة الكهرباء باتت من أكثر الأشياء التي تزعج المواطنين، ليس لارتفاع أسعارها وإنما لانقطاع التيار الكهربائي لفترات طويلة في الآونة الأخيرة، إذ يرون أن لا خدمة مقابل ما يدفعون، ما جعله حملا ثقيلا على كاهل محصل فاتورة الكهرباء. آية جمال الدين، الحياة اليوم.